السلام عليكم، معكم أسرة ميكا 18. والنهاردة هنكمل كلامنا عن التشوبر. هناخد تاني نوع من التشوبر اللي هو البوست كونفرتر. الأول احنا قلنا التشوبر ده اللي هو DC to DC converter، يعني بيحول من DC constant ل DC variable. طيب البوست كونفرتر ده بيعمل ايه؟ ده بيعمل step up لل DC فولت اللي انا مدخلاه. يعني انا بدخل فولت انبوت بقيمة معينة، يطلع لي الفولت الاوتبوت اكبر منه. يعني هنا الفولت الاوتبوت اكبر من الفولت الانبوت. طيب تمام، ادي دايرة البوست كونفرتر بيبقى فيها السبلاي متوصل مع اندكتنس، وهنا السويتش، وده الدايد والكاباستنس، وده اللود. طب وقلنا الاندكتنس بنحطها ليه؟ عشان تعمل حاجتين، تقلل الكرنت ريبلز وتخلي الكرنت بتاعي continuous. تمام. وقلنا الدايد بنحطه برضو علشان يفصل السويتش عن السبلاي، ودي الكاباستنس عشان بتشتغل كأنها فلتر عشان تقلل الفولتج ريبلز. طيب تمام. قبل ما نبدأ الحسابات والكلام ده، في شوية assumptions لازم تتعمل الأول. يعني احنا حساباتنا دي مش على الدايرة الأكشوال بتاعة البوست كونفرتر، لا، هو هنا افترض ان الكاباستنس اللي شغال عليها دي very large. يعني ايه؟ يعني هي مش هتسحب تيار وفولت كبير، يبقى انا ههملها في الحسابات. معظم الفولت اللي هيتسحب هيبقى على اللود. تمام. وقال لي كمان ان الكاباستنس ده charged، يعني انا في البداية خالص الكاباستنس كان مشحون. تمام. وكمان شغالة على ideal diode، يعني مش هيبقى فيه losses في الدايد وانا شغالة. دي حاجات اللي نعمل حسابها واحنا بنحسب. طيب دلوقتي ناخد اول حاجة. لو انا عايزة اعمل سويتش، اعمل اون للسويتش ده، ايه اللي هيحصل؟ لو السويتش ده بقى اون يعني بقى شورت سيركت. نتكلم اول حاجة عن الكاباستنس. انا قلت ان في الاول الكاباستنس اصلا بادئه بيه مشحون، يبقى دلوقتي الكاباستنس عايز يحافظ على الفولتج كونستانت في الدايره عندي. يبقى هيعمل ايه؟ يبقى هيحاول يفرغ التشارج اللي فيه ده في اتجاه السبلاي. طب الدايد هيسمح له يمشي في الاتجاه ده؟ بس ساعتها هيبقى ده البوزيتيف وده النيجاتيف، يبقى ما ينفعش. يبقى الدايد هيبقى اوبن سيركت ويفتح الدايره دي. طيب نشوف بقى الدايره هيبقى شكلها عامل ازاي في حالة ان السويتش كان اون. قلنا ادي السبلاي وادي الاندكتنس. بالنسبة للسويتش خلاص بقى شورت سيركت لانه بقى اون. الدايد بقى اوبن سيركت عشان الدايد دلوقتي بقى اوف. وقلنا بقى اوف ليه؟ عشان الكاباستنس بيحاول يفرغ في اتجاه السبلاي، بس كده عكس اتجاه الدايد فمش هيسمح له يعدي. يبقى انا الجزء ده كده كله بقى مفصول عن السبلاي، اللود بقى مفصول عن السبلاي. طب تعالوا بقى نشوف ايه اللي هيحصل للاندكتنس. طيب اول حاجه دلوقتي التيار اللي طالع من هنا طبعا هو اللي ماشي في الاندكتنس، يبقى اي ال اللي هي بتاعه الاندكتنس هي الاي سبلاي. دي اول حاجه. اول ما السويتش بقى اون التيار عايز يزيد. طب احنا عارفين ان الاندكتنس بتقاوم التغير في التيار مره واحده. ليه؟ لما انا التيار عايز يزيد الاندكتنس بتكون عليها حاجه اسمها سيلف induced electromotive force. هو الاسم ده مش علينا بس عشان نبقى فاهمين برضو ايه اللي بيحصل. السيلف induced electromotive force دي هي اللي بتقاوم التغير في التيار، بتخلي التيار يزيد ببطء. يعني التيار بيطلع من السبلاي يجي عند الاندكتنس ما بيزيدش مره واحده، لا بيزيد بس ببطء. يعني هو مش بيوقفه، لا هو بيزيد بس ببطء. طيب لما ده بيحصل بيقعد فتره معينه، دي فتره التشارجنج بتاعه الاندكتنس، وبتكون في تايم دي تي. ده الوقت اللي بياخده الاندكتنس عشان التيار يزيد عليه لحد ما يوصل لخلاص لقيمه ويبقى التيار بتاعه ستيبل. بس انا بفصل قبل ما يبقى التيار اصلا ستيبل. طيب تمام. يبقى دلوقتي ال V اللي على الاندكتنس، ما هو دلوقتي الاندكتنس متوصله على السبلاي، يبقى الفولت بتاع السبلاي كله رايح للاندكتنس، الجزء ده كله مفصول. V اندكتنس هتساوي V سبلاي. دي حاجه. وقلنا تايم التشارجنج بتاعي بقى دي تي، اللي هو الفتره اللي التيار فيها بيزيد بالراحه عند الاندكتنس. وطبعا التيار اللي طالع من السبلاي هو اللي ماشي في الاندكتنس.
طيب طبعا اول ما التيار يحاول يزيد ده معناه ان الدلتا اي بالبوزيتيف، واحنا عارفين ان فولت الاندكتنس بيساوي ال في دي اي باي دي تي. ده معناه ايه؟ ان فولت الاندكتنس هنا هيبقى بوزيتيف في دي سي، اللي هو فولت السبلاي هيبقى نفس فولت السبلاي والقيمة بتاعته بالبوزيتيف. طيب تعالوا بقى نشوف لما السويتش بتاعي يبقى اوف. لما السويتش يبقى اوف ايه اللي هيحصل؟ معنى ان السويتش يبقى اوف ان السكه دي خلاص بقت مفتوحه، يبقى التيار لما هيجي يعدي ما ينفعش يعدي من هنا خالص، هيجي يعدي يلف في الاتجاه ده، وطبعا ماشي في اتجاه الدايد الصح، يبقى الدايد هيبقى اون. فيبقى عندي هنا ادي السبلاي وادي الاندكتنس. السويتش ده بقى مفتوح خلاص، يعني السكه دي بقت مفتوحه، بقى اوبن سيركت، يبقى السويتش هنا اوف بس الدايد بقى اون. وادي الكاباستنس وادي اللود. تمام. ايه بقى اللي هيحصل؟ طبعا الكاباستنس هنا هتبقى في الفتره دي بتشحن، فهتبقى موجوده عادي، بس هي بتسحب كميه صغيره، ان احنا افترضنا في الاول ان الكاباستنس اللي هنا very large، فمش هتسحب تيار كبير. طيب نشوف ايه اللي هيحصل للاندكتنس. اول ما السويتش يبقى اوف التيار عايز يقل، يعني الدلتا اي بالنيجاتيف. طب مش احنا قلنا ان الفولت بتاع الاندكتنس بيساوي ال في دي اي باي دي تي، ده التغير في التيار، واحنا قلنا ان التغير هيبقى بالنيجاتيف، يبقى فولت الاندكتنس هنا هيبقى بالنيجاتيف. طب ما هو البوزيتيف نيجاتيف بتاع الاندكتنس كده، وانا مش عايزه اتجاه التيار يتغير، انا عايزه اتجاه التيار يفضل زي ما هو، يبقى مش هغير البولاريتي. بس ايه اللي هيحصل؟ هيتكون على الاندكتنس فولت بالنيجاتيف، هو ده اللي هيقاوم التغير في التيار، يعني هيخليه ما يقلش، وبالتالي الاندكتنس هتعمل ديسشارج في الاتجاه ده عشان تقوي التيار وتخليه ما يقلش. تمام. طب ندي مثال على كده. لو انا مثلا السبلاي ده بيطلع 30 فولت، الاندكتنس قلنا الفولت بتاعها بقى بالنيجاتيف، نحطها مثلا نيجاتيف 20 فولت. تعال نشوف هنا، يبقى انا عايزه دلوقتي الفولت الاوتبوت هيبقى بكام. لو ده النيجاتيف بوزيتيف بتاع اللود، وده نيجاتيف بوزيتيف بتاع الاندكتنس، وطبعا ده بتاع السبلاي، يبقى لو طبقنا كي في ال هتلاقي ده بيلف كده، وده كده، وده كده، هيبقى الفولت بتاع السبلاي بيساوي الفي اندكتنس زائد الفي اوتبوت، صح؟ وانا قايله مثلا الفي سبلاي بتاعتي ب30، وقلت الفي اندكتنس بنيجاتيف 10، يبقى هنا الفي اوتبوت هيطلع لي بكام؟ يطلع ب40. يبقى انا حققت الشرط ولا لا؟ مش بقى في اوتبوت دلوقتي اكبر من في انبوت عشان بوست، يبقى الشرط بتاعي اتحقق. يبقى ايه اللي بيحصل بقى دلوقتي؟ اول ما السويتش بفتحه على طول، دلوقتي التيار عايز يقل بس الاندكتنس مش عايزه يقل، فتقوم عامله عليها فولت بالنيجاتيف يقاوم التغيير ده، يخلي التيار يقل ببطء. والتيار بقى اللي كان ماشي هنا هيبقى دلوقتي ماشي فين؟ ماشي في اللود. عامله زي ايه يعني؟ احنا قلنا ان الاندكتنس في دايره دي سي بتبقى عامله زي بتاع ده سبلاي عادي، سبلاي دي سي. يبقى لو انا حاطه سبلاي دي سي بالمنظر ده، النيجاتيف وده البوزيتيف، ده بيطلع في وده بيطلع في، وبيطلع اي من هنا مثلا نقول 5 امبير، يبقى لازم عشان ده يتوصل معاه سيريس يطلع هو كمان 5 امبير، يبقى التيار هيفضل ماشي كده 5 امبير. عشان كده التيار اللي كان ماشي في الاندكتنس هو اللي ماشي هنا في اللود. طيب وده كان مطلع في اللي هو 30، وده كان مطلع في اللي هو ده، يبقى يطلع هنا عندي 2 في. يبقى اللود واصل له فولت من السبلاي، وواصل له كمان انرجي اللي الاندكتنس فرغها. طيب تمام. طبعا الاندكتنس بيعمل ديسشارج في تايم، يعني دلتا تي بتاعت الديسشارج بتساوي 1 ماينس دي في التي. خلاص تعالوا بقى نشوف الحسابات اللي هنعملها في كل حالة منهم. قبل بس ما نعمل الحسابات تعالوا نشوف شكل الفولت بتاع الاندكتنس وشكل التيار بتاع الاندكتنس في حالة الأون وحالة الأوف.
لو قلنا ده الفولت بتاع الاندكتنس. احنا قلنا في حالة الان ايه اللي بيحصل؟ في حالة ان السويتش كان on كان فولت الاندكتنس هو فولت السبلاي وكان قيمته بالبوزيتيف. يبقى هنا في حالة ان انا لسه دلوقتي سويتش on، هنا سويتش on هيبقى ده البي دي سي اللي هو السبلاي مطلعه، يبقى فولت الاندكتنس هيساوي فولت السبلاي. طيب ايه اللي هيحصل بعد كده في حالة السويتش on؟ في حالة السويتش on قلنا ان الفولت اللي على الاندكتنس بالنيجاتيف وبيساوي ايه؟ فين المعادلة؟ اهو من هنا فولت الاندكتنس هيساوي ال V supply ناقص ال V output. يبقى هنا في حالة ان السويتش كان off الاندكتنس هيبقى الفولت بتاعها ال V supply ناقص ال V output وقيمته بالنيجاتيف، وبعدين يرجع يزيد تاني لما السويتش يبقى on ويكمل بالمنظر ده. طيب تيار الاندكتور، تيار الاندكتور في اول مره خالص ايه اللي حصل؟ لما السويتش كان اون التيار بتاعي زاد، وقلنا بيزيد ببطء، يبقى هيزيد كده. دي كده مرحله التشارجنج لما كان الاندكتنس بيشحن، لما كانت التي اون. تمام. بعدين بعد كده هيبدا يفرغ. اول ما بعمل السويتش اوف يبدا يفرغ والتيار يقل ببطء، يبقى دي كده مرحلة الديسشارجنج في حالة ان التي اوف. تمام. لازم النقطة اللي بدأت منها انتهي عنها. ليه؟ عشان احنا شغالين على steady state. معنى انه steady state يبقى الدلتا اي في حالة الاوبند هتساوي الدلتا اي في حالة الكلوز، يبقى اللي هيزيده هو اللي هيقله. ومش شرط ان يبقى التيار بتاعي بادئ من الصفر، يعني ممكن ابقى الدايره اصلا اول ما بدات اشتغل عليها كان فيها تيار، عشان كده من هنا ما بدأناش من الزيرو. طيب تمام. ناخد بقى ايه الحسابات في كل مرحله. لما كان السويتش اون ايه اللي عايزين نعرفه؟ ان قلنا التيار اللي ماشي في الاندكتنس هو التيار اللي طالع من السبلاي، ادي حاجه. تاني حاجه الفي اندكتنس هي الفي سبلاي اللي هي الفي دي، تيار الفولت اللي على السبلاي كله راح للاندكتنس عشان الدايره التانية اصلا مفصوله. قلنا التايم الدلتا تي بتاعت التشارجنج الفتره اللي كان بيشحن فيها الاندكتنس اثناء ما التيار بيزيد ببطء، دي كانت بتساوي دي في التي. وطبعا الدلتا اي عندنا البوزيتيف عشان السويتش بتاعي اون فالتيار عايز يمشي في الدايره. يبقى من هنا كل اللي انا عايزه احسبه هو الدلتا اي كلوز. هنجيبها منين؟ مش انا عارفه اصلا ان ال VL بتساوي ال دي اي باي دي تي. القانون ده لازم نبقى عارفينه، هو ده اللي هنحل بيه كل حاجه اصلا في الاثباتات. يعني انا عايزه اجيب مين؟ التغير في الاي، يبقى عباره عن VL على ال في دلتا تي، يبقى هتساوي ال VL على ال في دلتا تي بتاعت ايه؟ التشارجنج. احنا لسه في مرحله الان، يبقى هيساوي قلنا ال VL بيساوي ال VD اللي هو بتاع السبلاي، ال VD على L بتايم التشارجنج اللي هو ال DT. فجبنا الدلتا I في حالة ان السويتش كان on. تمام. لما بقى السويتش كان off عايز اعرف ايه؟ قلنا ان ال V inductance كان بيساوي ال V supply ناقص ال V output، وطبعا قلنا قيمته كانت بالنيجاتيف. الدلتا اي برضو بالنيجاتيف، هي علشان منها عرفت ان الفي بتاع الاندكتنس بالنيجاتيف. تمام. بعدين عندي دلتا تي في حالة الديسشارجنج الفترة اللي كان بيفرغ فيها ببطء كانت بتساوي 1 ماينس دي في التي. خلاص نجيب من هنا بقى الدلتا اي زي ما عملنا المرة اللي فاتت. قلنا الفي ال بتساوي ال دي اي باي دي تي، انا عايزة ده، يبقى الدلتا اي في حالة الاوبند هتساوي الفي ال على ال في الدلتا تي مرحلة الديسشارج، وبالتالي هتساوي هو ده الفولت بتاع الاندكتنس، يبقى في دي ناقص الفي اوتبوت على ال
في تايم الديسشارج اللي هو قلنا كام 1 ماينس دي في التي. وطبعا عارفين التي بتساوي 1 على الفريكونسي. في مرحلة الستيدي ستيت اللي احنا شغالين عليها اصلا، احنا قلنا معنى ان هو steady state ان الدلتا اي في مرحلة السويتش اون اللي هي دلتا اي closed بتساوي الدلتا اي opened. بس في واحدة منهم كانت عندي بالنيجاتيف اللي هي كان فيها الفولتر اندكتنس بالنيجاتيف، يبقى لما اجمعهم مع بعض هيطلع بزيرو. تمام. لو عوضت بقى بالمعادلتين اطلع من هنا بان ال V output بتساوي V دي الصغيرة على 1 ناقص دي. طب انا عايزة اتأكد ان ال V output هيطلع لي اكبر من ال V input. لو قلت مثلا ان ال D حطيتها بنص، يبقى تحت 1 ماينس دي يبقى هتساوي V دي على نص. يبقى من هنا هقول ان ال V output هتساوي 2 من ال V input. يبقى ال V output بقى اكبر من ال input عشان احنا boost. هو ده المفروض يحصل اصلا. طيب احنا شفنا شكل التيار بيزيد وبيقل، بس التيار الافريج بيفضل constant. وطبعا عارفين ان الباور input قد الباور output. يبقى انا عايزه دلوقتي احسب ايه؟ هحسب الافريج current وبعدين الاي ماكسيمم والاي مينيمم. انا عايزه اجيب الاي افريج، هجيبه منين؟ من قانون البي، من قانون الباور يعني. البي انبوت بتساوي البي اوتبوت. البي انبوت اللي هو عند السبلاي يبقى الفي دي اي دي هتساوي الاوتبوت اللي هو على اللود. عارفين في الفولت الباور بتاع اللود بيساوي في سكويرد على ار او في اي، بس احنا هنا بناخدها عشان الريزيستنس بتاعتي تدخل في الحسابات. تمام. عندي يبقى وقلنا من شوية ان ال V output كان بتساوي ال V دي على 1 ناقص دي. نعوض بيها هنا يبقى ال V دي I دي بتساوي V دي 1 ناقص دي كلها سكويرد على R. يبقى V دي I دي بتساوي V دي سكويرد على 1 ناقص دي سكويرد في الR. واحدة من ده تروح مع ال V دي. طبعا عارفين ان التيار اللي ماشي في السبلاي هو اللي ماشي في مين؟ في الاندكتنس. يبقى الاي ال افريج اللي ماشي في الاندكتنس هيساوي في دي اللي هو الانبوت على 1 ناقص دي سكوير في الار. يعني دي التيار الافريج، وده طبعا بيبقى ثابت. تمام. نجيب بقى الاي ماكسيمم. الاي ماكسيمم اللي ماشي في الاندكتور. قلنا من المرة اللي فاتت الاي ماكسيمم بيساوي الاي افريج زائد دلتا اي على 2. طب انا هاخد انهي دلتا اي؟ مش انا كان عندي دلتا اي كلوزد كانت بتساوي الفي دي على ال في الدي تي، وعندي الدلتا اي اوبند كانت بتساوي الفي دي ناقص الفي اوتبوت على ال في 1 ناقص دي في التي. واحدة بتعتمد على الانبوت والاوتبوت والتانية بتعتمد على الانبوت بس. يبقى انا ايه؟ والاتنين طبعا قد بعض ان احنا شغالين على ستيدي ستيت. طب يبقى انا اختار اسهل واحدة في الحسابات اللي هي دي. يبقى الدلتا اي بتاعتي هتبقى في دي على ال دي تي، دي اللي هعوض بيها هنا. يبقى الاي ماكسيمم هتساوي في دي على 1 ناقص دي سكويرد في الار اللي هو الاي افريج زائد نص الدلتا اي نص في دي على ال من دي تي. وده اقصى تيار هيمشي في الاندكتور وهيمشي كمان في الدايل. تمام. الاي مينيمم بقى، الاي مينيمم نفس المعادلة اللي انا طلعتها نفس دي، بس بدل ما هحط بوزيتيف هحط نيجاتيف. يبقى هتساوي بي دي على 1 ناقص دي سكويرد في ار ماينس نص بي دي على ال في الدي تي. احنا قلنا الاي مينيمم دي بستفيد منها في ايه؟ انا من الاي مينيمم بجيب ال مينيمم اللي هي اقل اندكتنس تخلي لي التيار بتاعي كونتينيوس.
طيب يبقى انا لازم معادلة الاي مينيمم دي تبقى اكبر من الزيرو. لو سويتها بالزيرو يبقى انا جبت ال مينيمم، دي المرحلة الكريتيكال. تمام، يبقى انا لو عملت ده اكبر من او يساوي الزيرو اقدر اطلع من هنا ال مينيمم اللي هي هتساوي دي 1 ناقص دي سكويرد في ار على 2 اف. دي ال مينيمم اللي هي الكريتيكال. يبقى انا ال اللي هشتغل عليها، اللي هعمل ديزاين للكونفرتر عليها، لازم تبقى اكبر من او تساوي 10 اضعاف ال مينيمم، عشان اضمن ان التيار هيبقى بعيد عن الصفر خالص وهيفضل كونتينيوس. طيب تمام، ناقص اخر حاجة الكاباستنس. اخر حاجة الكاباستنس، احنا محتاجين نعرف عنها الريبل فاكتور. قلنا الريبل فاكتور ده اللي بحدد على اساسه قيمة الكاباستنس اللي هشتغل عليها، ولازم يبقى اقل من 1% او 2%. طيب الريبل فاكتور ده بيساوي دلتا في اوتبوت على في اوتبوت. ده التغير في الفي اوتبوت على الفي اوتبوت نفسه، هتساوي دي على ار سي اف. تمام. طيب من معادلة الريبل فاكتور ده انا اقدر استنتج ايه؟ لو انا عايزة اعمل reduction to reduce ال voltage ripples، بحتاج اقلل ايه او بحتاج اعمل ايه؟ الفولتج ريبلز. يعني انا اصلا الفولت الاوتبوت بتاعي بيطلع مثلا بالمنظر ده، فانا الريبلز دي انا عايزه اقللها عشان يبقى سموث على قد ما اقدر، يعني يبقى شكله مور دي سي. طب انا بعمل ده ازاي؟ من معادله الريبل فاكتور. هنا موجود فيها ريزيستنس وكاباستنس وفريكوينسي، يبقى انا عشان اقلل الريبل الفولتج ريبلز يعني لازم اقلل الريبل فاكتور. يبقى علشان اقلل الريبل فاكتور، السؤالين زي بعض، عشان اقلل الفولتج ريبلز اللي هو ده، برضو عشان اقلل الريبل فاكتور بعمل ايه؟ اول حاجة يا اما ازود الفريكوينسي، يا اما بزود الكاباستنس، يا اما هزود الريزيستنس. جبت الكلام ده منين؟ من المعادلة دي. العلاقة ما بين التلاتة دول والريبل فاكتور او الريبل فولتج ريبلز طبعا inversely proportional، يبقى لما ده يقل دول يزيدوا. طيب تمام، هنا بقى الاندكتنس ملهاش اي تأثير. انا عشان اعرف ازاي اتحكم في الفولتج ريبلز بروح لمعادلة الريبل فاكتور، لكن انا كان عندي في الباك معادلة الريبل فاكتور كان فيها اندكتنس، عشان كده كانت الاندكتنس بتأثر معايا في الفولتج ريبلز، انما انا هنا المعادلة ما فيهاش اندكتنس فمش هتأثر عليها خالص. طب لو انا عايزة اقلل الكرنت ريبلز to reduce الكرنت ريبلز اللي هي الدلتا اي، هعمل ايه؟ دي بقى ثابته في كل الكونفرترز. عشان اقلل الكرنت ريبلز يا اما بزود الفريكوينسي يا اما بزود الاندكتنس. الاندكتنس هي اللي دايما بتتحكم في الكرنت ريبلز، انما الكاباستنس ملهاش اي علاقه بالكرنت خالص. الكاباستنس دايما بتتحكم في الفولتج ريبلز، انما الاندكتنس هي بتاعه الكرنت ريبلز، وممكن تتحكم في الفولتج ريبلز في حاله مين؟ في حاله الباك، عشان كانت في معادله الريبل فاكتور. تمام، نشوف بقى الديزاين بروسيجرز اللي هي اول ما يجي لي مساله بوست كونفرتر ايه اللي بيبقى عاطيهولي وايه اللي عايزني اجيبه. الديزاين بروسيجرز هو بيبقى الجيفن اللي عندي عاطيني الفي انبوت والفي اوتبوت والريبل فاكتور، وعايز ايه اللي انا او الحاجات اللي دايما بدخل اجيبها في السؤال بتاع البوست كونفرتر او في كل الكونفرترز. لازم يبقى معايا الدي، لازم معايا الاندكتنس، ولازم معايا الكاباستنس، وعلشان اجيب الاندكتنس لازم يبقى معايا الريزيستنس بتاعه اللود، وطبعا لازم يبقى معايا الفريكوينسي. يبقى اول حاجه بروح اعملها بروح اجيب الدي. تمام، في معادله البوست عشان اجيب الدي قلنا ان الفي اوتبوت الكبيره بتساوي الفي انبوت الصغيره على 1 ناقص دي. اروح من هنا اجيب الدي وهو عاطيني الانبوت والاوتبوت. تاني خطوه عندي بعد ما بروح اجيب الدي
اروح اجيب الريزيستنس. اجيب الريزيستنس منين؟ من قانون الباور. ما الريزيستنس دي بتاعه اللود، يبقى باور الاوتبوت اللي هو بتاع اللود هيساوي الفي اوتبوت سكوير ده على الار. ما هو عاطيني الفي اوتبوت ويبقى عاطيني الباور، اروح اجيب من هنا الريزيستنس. تمام. تالت حاجه هروح نجيب ال مينيمم، ويبقى القانون بتاعها محفوظ. بروح اجيب ال مينيمم، بس مش دي ال اللي بعمل ديزاين عليها، انا بعمل ديزاين على ال بتساوي 10. ال مينيمم بتساويها واكبر منها، لو بتساويها يبقى دي كده الكريتيكال. عشان لو جه في سؤال قبل كده وسأل الكريتيكال اندكتنس اللي بنستخدمها، كريتيكال يعني اقل حاجه انا هستخدمها اللي هي ال مينيمم، هي تمام. طيب بعدين رابع حاجه بروح اجيب الفريكونسي. قلنا الفريكونسي بناخدها 20 كيلو هرتز لو هو مش عاطيهالي. طب نفتكر ليه كنا بناخدها 20 كيلو هرتز؟ هو انا يهمني ان الفريكونسي تزيد، كل ما الفريكونسي تزيد بتقلل الريبلز اللي في الفولتج واللي في الكرنت. وبتعمل ايه كمان؟ بالتالي انا بحتاج اندكتنس قليله وبحتاج كاباستنس قليله، ودي حاجه كويسه. بس لو الفريكونسي زادت عن حد معين بتبقى اعلى من الاوديبل، وبالتالي بيبقى فيه صوت زن عالي قوي بيغطي على صوت الكونفرتر نفسه، فالافشنسي بتاعت الكونفرتر بتقل والسويتشنج لوسز كمان بتزيد. كل ما الفريكونسي بتزيد معناه انك بتقفل السويتش وتفتحه عدد مرات كتير، فبيتولي هيت. هي دي السويتشنج لوسز، بتبقى في صورة هيت. فانا بالتالي محتاجة هيت سينك عشان اتخلص من الحرارة دي عشان السويتش ما يتحرقش. طيب خامس حاجة بجيب الكاباستنس. الكاباستنس بجيبها من قانون الريبل فاكتور. هو بيبقى عاطيني الريبل فاكتور، بحط القانون بتاعه ومنها بطلع الكاباستنس. تمام. عايزين بقى نقارن ما بين الباك وما بين البوست، القوانين بتاعتهم عشان ما نلخبطهمش. ده الباك وادي البوست. اول قانون عندي اللي هو القانون بتاع الدي. انا بجيب الدي في الباك ازاي؟ دي بتساوي في اوتبوت على الفي انبوت. طب في البوست كان بيقول الفي اوتبوت الكبيرة بتساوي الفي دي الصغيرة على 1 ناقص دي. طيب تاني حاجة عندي الريبل فاكتور اللي هو دلتا في اوتبوت على الفي اوتبوت، كان بيساوي في الباك 1 ناقص دي على 8 ال سي اف سكويرد. طب في البوست الريبل فاكتور هيساوي برضو دلتا في اوتبوت على في اوتبوت هتساوي دي على ار سي اف. تالت حاجة عندي ال مينيمم. ال مينيمم في الباك بتساوي 1 ماينس دي في الار على 2 اف، وتساوي 1 ناقص دي في التي في الار على 2، وهي 1 على الفريكونسي اللي هي التي. تمام. بالنسبة للبوست ال مينيمم بتساوي دي في 1 ناقص دي سكوير في الار على 2 اف. تمام. يبقى انا دلوقتي بستخدم الباك والبوست، بستخدمهم كأنهم ترانسفورمرز، واحد بيعمل ستيب اب واحد بيعمل ستيب داون. طيب انا البوست كونفرتر ده هستفيد بيه في ايه واستخدمه في ايه؟ لو انا عندي مثلا فوتو سيل بتطلع لي قيمه فولت معينه، يعني هي بتطلع لي في انبوت معين، الفي انبوت ده باخده بشغل بيه باتري. فوتو سيل بتطلع لي قيمه فولت معينه بشحن بيها بطاريه. طيب لو بعد وقت معين هتلاقي ان الفولت اللي بتطلعه الفوتوسيل ده هيبقى اقل من البطاريه محتاجاه عشان تتشحن، يبقى ساعتها انا محتاجه اعمل ستيب اب عشان اخلي الفولت بتاعي مناسب للبطاريه محتاجاه عشان تتشحن، وده بيتعمل عن طريق البوست كونفرتر. تمام. نحل بقى ايه المسائل الموجوده على البوست كونفرتر. اول مسألة عندي بيقول لي a boost converter is connected to a battery 100 فولت. البطارية بتاعتي بتطلع 100 فولت، يبقى ده ال V input. يبقى duty cycle is set to 0.6، يبقى عطيني ال D 0.6. given ان ال L الانductance هتلاقي ب 400 مايكرو هنري.
الريزيستنس ب25 اوم والفريكونسي ب20 كيلو هرتز. find the output voltage، عايز ال V output والباور الاوتبوت باور، عايز ال P output. the value of the capacitance to limit the output voltage ripple to 0.5%، يبقى هو عايز الكاباستنس اللي تخلي الريبل فاكتور ماكسيموم او 0.5%. تمام، نطلع الجيفنز ونشوف طالب ايه ونعمل ايه. اول حاجة قلنا الجيفنز عطاني ال V input اللي هو ال VDC بتساوي 100 فولت، وقال لي ال D ب 0.6، وقال لي الاندكتنس 400 مايكرو هنري، يعني 400 times 10 باور نيجاتيف 6 هنري، والريزيستنس ب25 اوم، طبعا دي ريزيستنس اللود، والفريكونسي ب20 كيلو هرتز. تمام، نروح نشوف اول طلب اللي كان عايز فيه ال V output. انا عارفة ان ال V output الكبيرة بتساوي ال V input الصغيرة على 1 ناقص D. تمام، يبقى ال V output هتساوي ال V input اللي هو ب100 على 1 ناقص 0.6، يبقى هتساوي كام؟ 250 فولت. وطبعا لازم الاوتبوت يبقى اكبر من الانبوت، لان احنا في بوست كونفرتر بيعمل ستيب اب. تمام، تاني حاجة طالبها عايز الباور اوتبوت، يعني الباور اللي على اللود. طبعا الباور اوتبوت هتساوي ال V output squared على الريزيستنس، ما هتساوي ال V output اللي انا جبتها 250 squared على الريزيستنس قال لي ب25، هيطلع لي الباور اوتبوت 2500 واط. تالت حاجة قال لي عايز عطيني هو كان عطيني الريبل فاكتور وعايز الكاباستنس، قال لي الريبل فاكتور 0.5%، يعني 0.5 على 100. تمام، نكتب قانون الريبل فاكتور. كان بيقول لي ايه؟ الدلتا في اوتبوت على بي اوتبوت، الريبل فاكتور بيساوي كده، يساوي دي على ار سي اف، يبقى 0.5 على 100 عشان 0.5% تساوي 0.6 اللي هي الدي على الار 25 في السي الفريكونسي 20 كيلو هرتز، يبقى هضرب في 10 باور 3 عشان تبقى بالهرتز، ومن هنا هطلع الكاباستنس، هتطلع طبعا بالفراد. تمام، تاني سؤال بيقول لي for the boost converter اللي هو step up if the components values were chosen for critically continuous current the load current is doubled for the same output voltage. يعني هو عايز دلوقتي بيقول لي الريزيستنس بتاعة الاندكتنس الجديدة بقت نص الريزيستنس بتاعة الاندكتنس الأولانية، عايز يعرف الاندكتنس هيحصل لها ايه. طيب، قانون الاندكتنس كان بيقول لي سوري تمام، ال مينيمم كانت بتقول بتساوي دي في 1 ناقص دي كلها سكويرد في الار على 2 الاف. هو غير ايه؟ غير الريزيستنس وما جابش سيرة الدي ولا الاف، يبقى سايبهم كونستنت. يبقى انا لما الار تنزل للنص اكيد ال كمان هتنزل للنص، يبقى هختار هنا انهي اجابة؟ هختار ان ال 2 بتساوي نص ال 1 عشان الريزيستنس قلت للنص وهي دايركت مع الاندكتنس. تمام، معنى الكريتيكال دي اللي هي ال مينيمم. اخر سؤال بقى بيقول for the boost converter the voltage rebel is directly proportional to. طب voltage rebel يبقى اروح اجيب القانون بتاع الفولتج ريبل اللي هو الريبل فاكتور، كان بيساوي دي على ار سي اف. تمام، هو عايز يعرف الريبل فاكتور ده directly proportional مع مين. ادي الريبل فاكتور اهو، يبقى directly proportional مع اللي فوق، يبقى لما ده يزيد ده يزيد، ولما ده يقل ده يقل معاه. تمام، يبقى هيبقى directly proportional مع الدي اللي هي الديوتي سايكل. كده نكون خلصنا كل حاجة عن الباك كونفرتر وعن البوست كونفرتر. هيتبقى لنا تالت نوع من الكونفرترز اللي هو الباك بوست كونفرتر، وده في الفيديو الجاي ان شاء الله. اتمنى تكونوا استفدتوا. شكرا.